السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير خوتنا. Bon، كاين les femelles الله يبارك كامل مخرجين، كامل مفرخين وكامل موكلين تاع volière. على كل حال راهم مخلطين خاوتنا، كاين اللي مشريين demi-vieux تاع المروك وكاين حبات فيهم تاع ال secteur. والله غير راهم مخلطين، والله ما على بالنا كاع واش كاين. على كل حال مازالوا حبات، كاين حوالي بالك واحد 10 حبات، 12 حتى 15 حبة. المهم راهم مخلطين يا خويا. كاين هنا bon 5، ان شاء الله بربي كي نكملوا هادو نزيدو نحكموا الاخرين. اللي محتاج حاجة خاوتنا مفرخه garantie موكله يتصل بيا هكذا خاوتنا. السلام عليكم.